اتفضل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله كيف وبركاته. الاخبار؟ ان شاء الله وعليكم بخير. السلام. تمام؟ كيف ابني؟ تمام؟ الحمد لله والله. تفضل الله تفضل. يخليك، تسلم. الله يكرمك يا رب. اخبارك؟ ان شاء الله بخير. الحمد لله والله. الله يسلمك. فليه انت منو يا ولدنا؟ انا ود اللي هو معاش عبد الوهاب محمد حمدان. حبيك والله، انت ظاهر عليك زول والله مهذب وراقي جدا جدا يا اخي، شرفتنا ونورتنا في مكتبنا يا اخي. الله مقدارك ان شاء الله يا اخي. الله يكرمك يا ابني. والله صراحة انا السيد المدير يا اخي، جاي افتش لي شغل، وان شاء الله القى عندكم شغل يا اخي، وان شاء الله يعني اشتغل لكم، اكنس لكم المكتب، ولا ان شاء الله اقوم لكم عظيم، انا ما عندي مانع، في النهاية انه انا عايز شغل بس. مرحبا بك والله، انا اتشرف انك اليوم زرتنا في مكتبنا يا ابني. الله يكرمك. ونحن حنوظفك ان شاء الله عندنا هنا، وكمان حتشتغل عندي نائب مدير. يا سلام يا اخي. ايوه انت زول راقي والله، ما تستاهل تشتغل غفير ولا. يا اخي كتر أيوة. خيرك والله ما بتقصر. ايوه ان شاء الله. الله يكرمك. ها طيب، المطلوب مني شنو يا سعد؟ ما في اي حاجة مطلوبه منك، ما عليك الا بس بكره تجينا تنزل شغل طوالي. يا سلام يا اخي، شكرا يا اخي. تسلم، تسلم. جدا جدا يا اخي، وان شاء الله يكون عند حسن الظن. تسلم كثير يا شرفتنا يا ابني. شكرا يا اخي. يديك العافية. بارك الله فيك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا ريس مدير. ربيك. بخير. تمام. الحمد لله. يديك العافية. تفضل. طبعا انا والله لا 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 ما يحتاج، انا فهمت كلامك يا ابني. فعندك بطاقة؟ لا لا ما عندي بطاقة والله، انا قاعد استحي. رقم وطني؟ لا انا رقم وطني ما عندي، ما عندي. طيب شهادة ميلاد فيه؟ شهادة ميلاد انا تقريبا ما تولدتها. دار تتوظف كيف طيب؟ والله انا شاطر، بعمل رياضيات سمحه، حساب، ما تشوفني كده. محاسب. طيب نحن ذات عندنا محتاجين لفرصه بتاع زول محاسب، طالما انك زول ماهر فما في مشكلة. لا ماهر انا شديد كمان، عرفتها؟ طيب دقايق. ماشي. طباخ انا شيف. لا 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 ما داير نطبخ لنا احنا، بس عليك الله انا عندي ورق داير اكتبه، يلا بس احسب لي الشعرية دي بس وبعدين كم حبه ويتفاهم معك ان شاء الله. لا ما انا بحسب قروش، انا بحسب حاجة، انا ما بحسب. افتح كده. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. واحد، اثنين، أربعة، 18 مليار و87 مليار و6. اسمع، انا قلت لك احسب ولا قلت لك اكل؟ الزول بيشتغل عشان يسوي هنا، عشان ياكل في البلد. تمام. مليار 48. طيب انت هسه حسابك كم؟ حسابي مليار مليار. لا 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 لا. نسيت انا. انت ده نسيت انا يا اخي. ما بتشتغل حساب رياضيات والله. ليه لما انت ما باقي حاجة يا لا اخي؟ لا لا يا زول، انت بتحسب من غير ما قاعد مقضي لي كلها كده. ما عندنا لك شغل بس معلش عليك الله. تفضل اخوي. خليها. دي ماشي الكيس وين؟ شنو ماشي بوين يا اخي؟ انتوا لا تشغلونا لا تاكلونا يا اخي، ماشي بوين كيف يعني؟ تعال تعال، انت مش داير تاكل؟ تعال تعال، دي الكيس دي. هاك. هاك، نحن بنبيض جدال، نحن تدينا ليه ورق الله.